السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ طيبين؟ منورين؟ الحمد لله. تحياتي سيدي وسيداتي من الحداده الحداده sans زياده، ونموت عليكم. نهضركم بانكيك في الشباب في ال goût، bon تاع تحلية في الخفيف. bon عندنا شيكولا تاع القهوه، هذه اختياري، اللي حب يديرها، اللي ما حبش يديرها. حنايا نحبوا ندير شيكولا تاع القهوة باش تجي بنينه. bon مغرف خميره تاع الكاطو، 6 مغارف سكر normal، 3 حبات بيض، نص لتر حليب، وعندنا مغرف زبدة ذايبه وقرصه ملح، فارينه من 150 حتى 250 على حساب فارينه تاعكم. كاين فارينه تشرب، كاين فارينه ما تشربش. سيدي وسيداتي، نديرو نص تاع لتر تاع حليب تاعنا، نكسرو فيها 3 حبات بيض. بعد ما كسرنا 3 حبات عظمات، نديرو السكر تاعنا سيدي وسيداتي ونخلطو. بعد ما خلطنا العظمات والحليب والسكر مليح، نديرو الشيكولا تاع القهوه، واللي ما يحبش يدير الشيكولا تاع القهوة يدير la vanille، يديرها بيضة، مغرف la vanille ونخلطو. بانكيك تاعنا بعد ما درنا له الشيكولا، نديرو فارينه تاعنا مغرف، نديرو قرصة تاع الملح تاعنا، ونديرو المغرف تاع خميره تاع الكاطو. بعد ما درنا الغراف الاول تاع الفارينه، نزيدو الزاوج، الثالث والرابع. كي درنا الفارينه، كي درنا الشيكولا تاع القهوه، سما نقصو quantité تاع الفارينه. بعد ما حركنا، نزيدو الغراف خامس. هاش تلقاو من نحصلو عليه. انا الفارينه درت حوالي 150، ولا درتوها بيضة ديرو 250، خاطر الشيكولا تاع القهوة تسمى نقصو quantité تاع الفارينه. ندير المغرف تاع الزبدة تاعنا دايبه ونخلطو. سيدي وسيداتي، لا درتي البيض بارد، صوالح باردين، حليب يكون بارد، ولا خليها تريح في الفريجيدير حتى نص ساعة، ولا كان كل حاجة ما يكونوش باردين خليه au moins ربع ساعة، c'est bon. سيدي وسيداتي، هاو القوام تحصلنا عليه. شو رايحة شو الخير direct، ما تقطعش، شو ما تقطعش بلي راهي وجدت. خليوها نص ساعة تبرد، خلوها تستراجع في الفريغو قبل الفريجيدير بالطبعة. هاي عندنا الفريجيدير سيدي سيداتي تكون باردة. نجيبو المقلة تاعنا تاع les crêpes، خليوها سخون، نجيرو شوية زيت في papier، نمشيوه، نديرو الزيت باش ما يلصقناش. نجيبو غراف، نديروها صغيرة ونمشيو. بعد ما طابو سيدي سيداتي، نقلبوهم غير بعقل. سيدي سيداتي، بعد ما نحيناهم، هو بانكيك تاعنا ثقابي دايما يجو للداخل. عمريها باش تحبي، بالشيكولا، عمريها بالمعجون، واش عندك في الدار موجودة عمريها، طويها فم فم. بعد ما عمرنا سيدي سيداتي، اي حاجة عندك في الدار طويها فم فم باش ما تكسرلكش هنا في les côtés. ها هون سيدي سيداتي بانكيك تاعنا. كاين هذه الطريقة وكاينة طريقة واحدة أخرى تاع وحدة فوق وحدة، راك نوريوها لكم. هاو بانكيك تاعنا وجد، جربوه ولا غير fort. وهذا هي تاع المحلات، يدير لك تبقى فوق تبقى، ويدير لك من داخل شيكولا والمعجون والفاكهة. شوف كيف يجي شغل تبقى فوق تبقى، وما كيزوقها لك من فوق بالعسيلة ولا بالشيكولا. هذاك الزيكزاك هذا فاني نزوقو بشوية زيكزاك بالطيبة. هاو بانكيك تاعنا تاع المحلات تجي تبقى فوق تبقى فيه شيكولا، وهذا هي تاع الدار تاع اللي عنده quantité والغاشي. ها بحلق شوية معجون تريقلهم، مش غير شرط شيكولا. جربوا هذه الوصفة سيدي وسيداتي، بالطبع ديروا j'aime و abonnez وحركه الاكسبلور ودعمونا يا وليدي. خفيفة وظريفه، بهج وبهج تعطي بالطبع. هذه ديروا معاك في الرحلة normal للبحر كذا، منا غابه تحوسي ديهم، عيش كاع روحك. موت عليكم.